أديت في التو واجبي الوطني بالتصويت لهذا الاقتراح الحاسم لمستقبل بلادنا. وأملي كبير في تلك الأمور بشكل طبيعي، أي أن تحترم إرادة الناخب ويتم انتخاب علمي على السلطة. بالطبع عندنا تخوشات كبيرة في المعارضة ولدى الرأي العام، لأن العملية الانتخابية برمتها قد اختطفت من البداية، لأن الهيئة المشرفة على الانتخابات هيئة حزبية تنتمي إلى معسكر خاص منها ومرشح مراد. وكذلك هناك بالطبع ترتيبات فنية لا ندري آليتها ولا ندري كيف يتم استخدامها، هذا بدءا باللائحة الانتخابية وكذلك بالآلية المعلوماتية التي ستفرز النتائج النهائية. ولكن مع ذلك أملنا كبير أن تنتصر إرادة الناخب، لأن الموريتانيين حسب ما لاحظناه وما لمسناه في جولتنا عبر كل الولايات، أن إرادة الناخب إرادة المواطنين هي في التغيير الحقيقي، وهذا بالطبع يتساوى فيه نواكشوط العاصمة السياسية مع كل الولايات الأخرى. Est-ce que malgré vos doutes, si par exemple vous perdez les élections, vous allez refuser carrément et avoir un comportement par exemple d'opposition? بالطبع إذا جرت الأمور بشكل عادي. S'il vous plaît en français, monsieur le président. Bien sûr que si le scrutin se déroule normalement, il n'y a pas de violation très grave de la loi électorale. Si la fraude ne prend pas une dimension excessive, eh bien, c'est ce que nous souhaitons. Nous souhaitons que le gagnant soit accepté par tout le monde. Et nous serons les premiers à reconnaître le résultat. Maintenant, si maintenant il y a une fraude excessive, il y a une manipulation excessive, comme c'était une éventualité, du fait que le processus dans son ensemble a été complètement dévoyé et maîtrisé par un seul camp, depuis la CENI jusqu'à la liste électorale, jusqu'à l'ensemble des opérations, les candidats de l'opposition sont totalement exclus, les partis d'opposition sont totalement exclus. Eh bien, il y a là de quoi faire craindre qu'au cours du scrutin aujourd'hui, il y ait aussi une tentative de manipulation des résultats. Concrètement, quel sera votre réaction? Dans ce cas, nous sommes en train de nous réunir tout à l'heure, nous allons rencontrer les candidats, les 4 candidats que vous connaissez, et nous allons bien sûr suivre la situation. Quels sont les mécanismes وسنتابع الوضع عن كثر ونتصرف ان شاء الله نتخذ المواقف اللازمه حسب تطورات هذا ما هي الرئيس في حال اسفرت نتائج هذه الانتخابات عن شوط ثاني، هل انتم متاكدون من توحد المعارضه؟ ما هي الآليات؟ أم أن الأمر ما زال يحتاج إلى حوارات بينية؟ بالتناوب في حال بالتناوب السلمي بينهم. الآليات التي وضعتها لتحديد ما إذا كان هناك موقعات أم لا. ما هي الآليات التي وضعتم كمرشحين لتحديد ما إذا كانت ستحدث أم لا؟ احنا بالطبع وضعنا الترتيبات اللازمة. وضعنا الترتيبات أنا قبل ما تبدأ بالصوت راسك راسك ولا الترتيبات اللازمة
وذلك على امتداد المراقبين ووافنا بما يحدث في سير المكان بالطبع فرص النتائج الآن، ولذلك نحن على علم بما يجري حسب المعلومات التي سنتصرف. حسب رئيس اللجنة المستقلة للانتخابات تمت دعوتكم لمراقبة عملية إنتاج بطاقات التصويت، هل شاركتم في مراقبة هذه العملية؟ لا علم لنا بذلك، وبالتالي لا نرى في هذه العملية عملية جرت بنزاهة، لأن المناقصة كانت مناقصة منظمة من طرف واحد، واتخذ فيها القرار من طرف واحد بغياب ممثلي كل الأطراف الأخرى من المرشحين، وبالطبع استفاد منها نفس الطرف نفس المعسكر الذي هو خصمنا في هذا الاقتراح. سيد الرئيس رغم ان مناصري مرشح الموالاة يقولون بانهم سيفوزون في الشوط الاول، لكن في حال اسفرت نتائج هذه الانتخابات عن شوط ثاني، هل قلت رغم ان مناصري مرشح الموالاة يقولون بانهم سيفوزون في الشوط الاول، لكن لنا الحق في ان نسال في حال اسفرت نتائج هذه الانتخابات عن شوط ثاني، هل المعارضة متأكدة من انها ستتوحد في الشوط المقبل ام ان الامر يحتاج الى حوارات بينية ربما؟ أنا قلت في ندوة صحفية ليلة قبل الأمس على أن ما لاحظته شخصيا في جولتي داخل البلاد هو أن هناك إجماع وطني في رفض مرشح النظام، وبسبب استياء الشامل لدى المواطنين من حصيلة الرئيس محمد بن عبد العزيز، وأن الجنرال محمد الغزواني يمثل، اتضح للجميع أن الجنرال محمد الغزواني يمثل الرئيس محمد بن عبد العزيز، ولذلك الجميع في داخل البلاد لا يريد دعم مرشح يكرس استمرار هذا الوضع، ولذلك أنا أعتبر على أن الاحتمال الكبير، هو احتمال إذا جرت الأمور بشكل عادي أن تكون، لا أقول مفاجأة بالنسبة لي، ولكن مفاجأة بالنسبة لمرشح النظام هي أن لا يصل إلى الشوط الثاني. هذه قد تكون مبالغة، ولكن هذا نوع من المبالغات جائز، لأن الواقع يؤشر إلى أن هناك رفض شامل للنظام الراهن. مع ذلك وفي حال ذهب إلى الشوط الثاني معكم، مع ذلك هل نحن أمام سيناريو شبيه في 2007؟ في حالة شوط ثاني المرشحين الأربعة قرروا تضامن مع من سيكون على رأس يمثلهم في الشوط الثاني، ما فيه مشكلة بشكل قاطع. ثانيا أريد أن أقول أن تنتهز الفرصة لأنوه بالشعب الموريتاني ككل، وأنوه بطواقم حملتي التي واجهوا هذه المعركة ببسالة وبتفاني وبتضحية رغم شحاحة الموارد. إذا حقيقة بذلوا جهدا كبيرا، وبالطبع أشكركم أيضا أنتم للتغطية ولما بذلتم من جهد ليكون المواطن على علم بما يجري.